والموضع الثالث عندما يدفن، وهو أهم موضع للتلقين، عندما يدفن ويهال عليه التراب ويذهب الأصدقاء والأقرباء، فيستحب لوليه، مثلا الوالد لولده، الولد للوالد، وهكذا من كان وليه ولي الميت يستحب له أن يأتي إلى القبر، وعند رأس الميت يدني فمه أيضا من القبر ويلقنه بهذا التلقين. إذن يلقنه في القبر تارة، وأخرى يلقنه بعدما يدفن، ويذهبون الناس فيبقى وليه وحده يلقنه، لأن هناك يأتي الملك ويسأله، فإذا سمعوا التلقين من الملقن عند ذلك يقولون هذا من أهل الإيمان، ويخففون عليه السؤال، ويخففون عليه ما كان من عذاب، إذا كان هناك محكوم بالعذاب يخفف عليه العذاب، كما ورد في رواية أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. فيقول الملقن: اسمع، افهم يا فلان ابن فلان، يسميه باسمه واسم أبيه، اسمع افهم يا فلان ابن فلان، هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه؟ أي عهد؟ عهد الإيمان الكامل، التوحيد والنبوة والإمامة. هل أنت على العهد الذي فارقتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله وسيد النبيين وخاتم المرسلين، وأن عليا أمير المؤمنين وسيد الوصيين وإمام افترض الله طاعته على العالمين، وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والقائم الحجة المهدي صلوات الله عليهم أئمة المؤمنين وحجج الله على الخلق أجمعين، وأئمتك أئمة هدى أبرار، يا فلان ابن فلان. مثلا ولدي تلقنني وتقول: يا عادل بن علي، يا فلان ابن فلان، إذا أتاك الملكان المقربان رسولين من عند الله تبارك وتعالى وسألاك عن ربك وعن نبيك وعن دينك وعن كتابك وعن قبلتك وعن أئمتك، فلا تخف، وقل في جوابهما: الله جل جلاله ربي، ومحمد صلى الله عليه وآله نبي، والإسلام ديني، والقرآن كتابي، والكعبة قبلتي، وأمير المؤمنين علي بن أبي طالب إمامي، والحسن بن علي المجتبى إمامي، والحسين بن علي الشهيد بكربلاء إمامي، وعلي زين العابدين إمامي، ومحمد باقر علم النبيين إمامي، وجعفر الصادق إمامي، وموسى الكاظم إمامي، وعلي الرضا إمامي، ومحمد الجواد إمامي، وعلي الهادي إمامي، والحسن العسكري إمامي، والحجة المنتظر إمامي. هؤلاء صلوات الله عليهم أجمعين أئمتي وسادتي وقادتي وشفعائي، بهم أتولى ومن أعدائهم أتبرأ في الدنيا والآخرة. ثم اعلم يا فلان ابن فلان، تذكر اسمه واسم أبيه، ثم اعلم يا فلان ابن فلان، ثم اعلم يا عادل بن علي، إن الله تبارك وتعالى نعم الربي، والله إن الله تبارك وتعالى نعم الرب، وأن محمد صلى الله عليه وآله نعم الرسول، وإن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وأولاده الأئمة 11 نعم الأئمة. والله نعم الأئمة،
وأن ما جاء به محمد صلى الله عليه وآله حق، وأن الموت حق، وسؤال منكر ونكير في القبر حق، والبعث حق، والنشور حق، والصراط حق، والميزان حق، وتطاير الكتب حق، والجنة حق، والنار حق، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. ثم يقول: أفهمت يا فلان؟ أفهمت يا عادل؟ ثم يقول: أفهمت يا فلان؟ يقول: فهمت. ثم يقول: ثبتك الله بالقول الثابت، هداك الله إلى صراط مستقيم، عرف الله بينك وبين أوليائك في مستقر من رحمته. ثم يقول: اللهم جاف الأرض عن جنبي، وأصعد بروحه إليك، ولقه منك برهانا، اللهم عفوك عفو، اللهم عفوك عفو. هذا هو التلقين الذي يستحب ويؤكد أن يلقن المؤمن لما يراه من الهول